محمد وال محمد. اللهم صل على يابا. قطان وزنه 29 كيلو. بغداد العراق كله قرب. هذا خصخص يخلع بيه السماجه. اذا شايفين قطان 29 ومالهور يرجع. هذا بس يمنا حصرا يجي. وزنه 29 كيلو. هذا مو قطان. عبارة على دهن. بس تعشر الضيف. هذا لازم قدره قطة. شنو هالقيمات؟ شنو حوت سفينة؟ يستاهل السيد. بعدين تعال قرب بس بابا. هذا كله قيمة. صل على محمد وآل محمد. تعال قرب قرب قرب. هذا لا كان ولا شيء ولا هذا. ارفع محمد. بس بابا. بس بابا. سيدنا شايف سمكة؟ والله من سيد صراحة. بيا مكان ما مطلوطة وعلي. بالعافية فيك. مع الصدفة مالته. زين قطان حر مو بيت. بعدين اقطع عليه.